5 نوفمبر عندنا la fête تاع خونا اميروش ان شاء الله. رانا اليوم الفاتحة تاعو، الحنة تاعو، راهو في الحمام. ان شاء الله ربي يرزقه بذريه صالحه ان شاء الله، وربي يكمل له بالخير، واللي فيها خير يديرها ربي ان شاء الله. Mon beau-frère, petit beau-frère, Amirouche. إن شاء الله, plein de gosses, des petits Amirouche. Et العقوبة, إن شاء الله, le dernier et le grand Massi, إن شاء الله. مبروك عليكم la famille مازوز، اميروش. السلام عليكم، السلام عليكم خوتي. اليوم رانا le 7، بربي ان شاء الله اليوم samedi راح نجيبوا له العروسة خونا عميروش. نتمناو له يكون مليح ان شاء الله وربي يهنيه، الله يرزقه الذرية الصالحة. و toujours نوصل له message يكون راجل الذي يحرش في مانيس، باش كما يقولوا يحمر لنا وجهنا، واللي فيها خير يديرها ربي ان شاء الله. كلشي مبروك لك، يعطيكم الصحة. أزول فلاون، مساء الخير عليكم. l'ami عميروش de notre enfance، نتمنى عسى تمغرس، نتمنى عسى تمغرا يقرزن تعدي ان شاء الله très bien. العقوبة غدا يصلح لنا، غادي يكمل ربي الفرح. خويا عميروش بالبركة عليك، عقوبة الذرية الصالحة ان شاء الله، وان شاء الله يجز نهار تاع اليوم بخير ونفرحوا لخويا، وربي يهنيك ان شاء الله خويا عميروش، ها من القلب direct. عميروش خويا العزيز، مبروك عليك، العقوبة للذرية الصالحة ان شاء الله، وان شاء الله نفرحوا لك، نجوزوا لك عرس شباب ان شاء الله، ربي يحفظك وربي يخليك لينا. بالبركة عليك خويا عميروش، ربي يهنيك، عقوبة الذرية الصالحة ان شاء الله، ونجوزوا لك عرس شباب ان شاء الله، وبالبركة عليك. الزلف الاول يمكن ميس خالد عميروش الميس عمتي، كلشي مبروك فلاس، ان شاء الله غادي يربح فلاس، ان شاء الله الدريه الصالحة. Bah, je souhaite un bon mariage pour Amirouche, félicitations. العقوبة les petits enfants, les petits Amirouche, et une belle vie إن شاء الله. الزول فلاون ينقلق نسد الساعة علما نتمغرى المسعى نتاع عميروش، وني نتمنى غثا الهان زواج مربوح ان شاء الله، هذا يربح فلاس، العقوبة الدريه صالحة ان شاء الله. sinon مبروك la famille مازوز، la famille نيتش على. السلام عليكم عرس خالي عميروش اليوم العزيز، نتمنى لك ذرية الصالحة، مبروك عليك. السلام عليكم، اليوم العرس تاع خالي عميروش، ان شاء الله مبروك عليه، ان شاء الله العقوبة الذرية الصالحة ان شاء الله. خويا عميروش مبروك عليك والعقوبة الدنيا صالحه. وش راح نقول لك خويا، مول العرس نتلاقاو ان شاء الله في الخير. عميروش العزيز الغالي بالبركة عليك، وانا جبنا لك العروسة العقوبة للذريه الصالحة. خويا عميروش بالبركة عليك، العاقبة للذريه الصالحة ان شاء الله. مبروك على خويا عميروش، العقوبة المصي وحبيبنا الغالي اسحاق، الدنيا كاع حرطها. الخويا الصغير عميروش نقول له ربي يهنيك ان شاء الله، ان شاء الله، والعقوبة للدنيا الصالحة ان شاء الله. فيكم والله يستركم وكثر خيركم اللي حضرتوا لنا وجيتوا فرحتوا لنا، الله يعطيكم الخير.